عسلامة، شنو احوالكم؟ لاباس؟ انا اليوم باش نعمل teinture في شعري. هو déjà غامق اما فاتح شوية على الشوكولا. انا نحب نعمل كيف ما حواجبي. déjà هات نوريكم هي ال racine كيفاش، لهنا هايكا غامقه ولهنا طاحت déjà هايكا فاتحه، ولهنا عندي في القصة هيك des reflets فاتحين. به انا حبيت نغمقو. خديت teinture sans ammoniac، نصحوني بها، déjà يخدموا بها les centres professionnels. هذه تبع L'Oréal، هايكا L'Oréal Professionnel. انا خديت اسمها Majirel numéro 5. انا باهي مع teinture خديت soin، déjà قالوا لي كيفاش تخدم بيه، ومعاها l'oxydant 20 L'Oréal aussi. باهي، وال soin خديت ال soin هذايا، ال soin هذا ها هو. باهي، بالنسبة لل soin هذايا راهو يغلف الشعرة باش ما يخليهاش تطرشق ويحافظ عليها. باهي، هي كيف قالت لي تحط 2 سنتيمتر كيما نقولوا قدنا هكايا، نحطوها في الصبغه والباقي في ال soin، في ال crème الاخر هذيك الماسك، وتخليها هكيكا zone 10 minutes وتغسل الشعر. ما تغسلوش يعني الكل، تنحيها الماسك، تخلي هكيكا zone 20 30%. بالنسبة لل soin هذايا، ال protecteur هذايا اللي يغلف الشعر باش ما تتحرقش انتو. باش شنو قلنا نحن؟ باش نحطو شويه، مش الكل، شوية قدنا هكا. باش نصب déjà معاكم نوريكم. شفت قديه؟ يعني اقل من الربع تحطوه. بمغرفة، ما تضحكوش علي اللي انا مخلط بمغرفة. وهكا بعد ما حطيت ال teinture. بالنسبة لشعرها شايح ولا طويل اكثر، ماذا بها تاخو deux tubes. بي انا غسلت شعري، c'est bon، نحيت teinture، عملت بالماء ومن بعديك عملت شامبوان وزدت لها الماسك، مصمصت به شعري باش ما يبقاش شايح وكل شيء. باهي، كالعادة نرجعوا للحكة العجيبة نتاعنا. حطيت الماسك نتاع، على فكرة شنو نوري لكم الماسك. باهي، بالنسبة للماسك انا اول مرة هذايا نجربه، قعدت شهر هيكيكا طيارة على الاخر. شعرتي كي كانت مهلوكه من الصبغه وكل شيء، وقعدت نعمل bain d'huile، كل جمعه نعمل bain d'huile ونعمل بالماسك هذايا، نخليها 15 minutes ونغسل شعري. ما نغسلوش الكل، ما نشلوش الكل، نعمل نخلي يعني كيما نقولوا 20% هكيكا باش نكمل نحطو مع الماسك. باش نصب الكل كالعادة في الحكة العجيبة نتاعنا كيف ما قلنا، هاكا الكل ديكا نخلطو. البنات ما نكذبش عليكم، اللون خرج كما حبيت وما عادش فما حموريه في شعري، وحسيت روحي تبدلت والصبغه طلعت تهبل وال peau متاعي زادت ضويت مع اللون جديد. من الاول الحقيقة خفت منه شوية، اما الحمد لله خرجت فرحانة. وهيك نكون كملت معاكم ال vlog، ان شاء الله عجبكم ال look جديد، نستنى رايكم، وهيك نقولكم bye bye.